السلام عليكم. كالعادة خوتي، فيديوهات الضحك. خوتي لازمني ما نضحكش. هيا نبداو الفيديو. شي هذا خوتي؟ هذا ما فهمتش انا، العاب العقل هذا ولا واش؟ Hey, I just broke down the garage. Come on in. All the dirt's gone. Hey, I just شي الفيديوهات تاع اليوم؟ عطونا فيديوهات ملاح. قال لك هنايا لما تشتري حذاء جديد واصلي. زعما باش ما يقيسوش الماء، زعما صباط جديد. تخمم تخمم. وهلا طالت الغيب عليا. كي تكون خدام قال لك وتتفكر بلي ما راحش يخلصك. وهلا لا وصورتي فيا، وهلا لا شكون اللي بعدك عليا، وهلا لا دراهم لا والو. قال لك المنام للجزائريين كامل ناموه. خوتي والله ما فهمت انا الفيديو واش ال niveau هذا تاع اليوم. خوتي غنخلي لكم في اول تعليق رابط تويتر، تعودوا نتوما تحطوا لي فيديوهات يضحكوا في تويتر في شكل بوستات نحطهم في تويتر. عليه الصلاه والسلام صلى سيدنا محمد. قلت لكم نحط بوستات في تويتر وانتم تحطوا لي الفيديوهات تاعكم المضحكه وانا ندير reaction عليها، واللي يربح اكثر فيديو ضحكني اليوم. نصيحه شوف النهايه. وزير البحر يقوم بافتتاح الشاطئ. نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي، يعطوني فيديوهات يضحكوا. انا حاب نضحك، انا حاب نضحك اليوم، حاب نترفه. يا الله يا كريم في الدنيا. السلام عليكم. من ربك؟ من ربك؟ من ربك؟ السلام. No, no. Oh, no, no. كمل للأخير. قال لك المهم عايش اللحظة، كمل للأخير. قال لك درجة الحرارة مرتفعة ولازم نلطف في الجو المروحة. متضحكش. شحال من لغة تتكلم؟ خمس لغات تقريبا، نعم. تفضل. هما؟ هو العربي والفرنساوي والالماني والايطالي والانجليزي. الله يبارك، ما شاء الله، الله يسلمك يا. تقدر تعطينا هكا كلمة بوسمو بالإيطالية؟ ايطاليا cosa vuole. فرنسي، انجلي وشوية تركيه. عرفتي شوية تركية؟ Oui، شويه. كيفاش تعرفي تركيا؟ كيفاش تعلمتيها؟ من les films، les séries. Seni gördüm çok sevindim، النهار çok güzel. اه، هذا تاك يهضر، عندي صاحبي قبيح في اللغات. كيما انت ولا غير صراحة مش نعرف. شو انا نهضر français، anglais، عربيه، هذا واش نهضر، وقبيليه وقال. هنا كاش جملة بالإنجليزية. واش هي؟ شو what's your name؟ خوتي، يعني والله يعني الشعب تاعنا اسطوره، بيان نصلحوا بكل ممثلين تاع الضحك، بكل كيما رانا بكل ندخلوا نمثلوا، بكل نضحكوا. ياك حياة كامل وانت تقرا وتتعب وتخرج طبيب ويجي هذا يضربك بموس. عندي نجربك القهوة. يا ربي صبرني، راني ما ضحكتش. ومن بعد نقعد راجل، نقعد راجل ونموت راجل. ولا بهذا الورث الواحد كي يكون راجل راجل ما كنتش تجي تعاقل هاك، سمعتني؟ انا ما تخلعنيش بالورث تاع زوج دور ولا الله يلعنهم الدراهم. وكون نقول لك هي مسعوده غادي تورث 5 ملاير. انا تنجم تولي رخيص ومن بعد نقعد. ما ضحكتش، ما ضحكتش، والله ما ضحكت. OK، قالك باباك بلا سبه. شكون راه هنا في الطواليت؟ انا بابا، انا اساسي. والضوء على راك شعلو. واش تشوف؟ ما تعرفش روحك انت، ما تعرفش البلاصه. قال لك بوف جدك بعد يومين من جنازة الجدة الله يرحمها. هي باغي نتزوج، وش قلتي فيها؟ باغي نتزوجها، كيف هي؟ وش قلتي في القضية هذه؟ القضية هذه يا عمي عمر، راه عمي عمر يا خويا. No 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 no. قال لك لما تروح عند الأقارب وتفوت على الحمام. هادي صح، tellement صح قريب ضحكتني، راني ما ضحكتش بصح.